السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشر مبروكة. اليوم ان شاء الله من حلويات ديال العيد. ان شاء الله غدا نشارك معكم حلوى بالفواكه الجافة وبالفواكه المعسلة. كتجي رائعة وكتجي ممتازة. ان شاء الله غادي ندوزو ان شاء الله المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير على بركة الله، كي كتشوفون عندي دقيق. انا وضعت 300 غرام، ودائما الدقيق كيبقى على حسب المقادير وعلى حسب البيض. وكاين دقيق اللي كنضيف واحد شويه، وكاين اللي دقيق دغيا كيشرب. عندنا 125 غرام ديال الزبده اللي كنديرو بها الصابلي، وعندنا 60 غرام ديال السكر كلاصي. ما كانش متوفر كتاخدوه سنيده وكطحنوها. هنا زيت المائده 60 مليلتر، تقريبا 2 معالق. وعندنا صفر ديال البيض، وعندي واحد 30 غرام اولا 40 غرام ديال، يعني درت واحد الكوتشه معلقه كبيره ديال النشا. وعندنا لافاني 8 غرام، وعندي هنا واحد يعني شويه ديال الملح. كي قلت لكم الدقيق درت 300 غرام، الا كان يعني ناقص كنزيد واحد شي شويه، يعني كنضيفوه. ندوزو ان شاء الله طريقه التحضير. بالنسبه لطريقه التحضير على بركه الله لهاد الطارطه، يعني كناخذوا الزبده وتكون حراره ديال المطبخ، وكنمعكوها مزيان مع سكر كلاص، يعني كتولي بحال شكل بوماده. وكنضيفوا لافاني وقبيصه ديال الملح والسكر كلاصي، يعني كي قلت لكم، يعني كنمعكوها مزيان مزيان حتى كتولي بحال كريمه. هنا غادا نمعكها مزيان، وغادا نرجع لكم ان شاء الله باش نكملوا الطريقه ديال هاد لاطارت اللي غادي نديروا فيها الفواكه الجافه والفواكه المعسله. من بعد انايا ان شاء الله غادي نبقى نضيف زيت المائده بشويه بشويه حتى كيتجانس وتولي بحال شكل بوماده، ورجع عندكم. من بعد ما كنخدموها مزيان مزيان حتى كتجانس، كي كتشوفوا هنا، يعني كنخدموها مزيان بيدينا. بحال قلت لكم غادي نديروا الصابلي باش كتجي هذيك لاطارت، كتجي هذيك كتجي رطبه وكتجي هشيشه في المذاق. ملي كنبقاو ناكلوا فيها بحال كناكلوا كتجي رطبه بزاف بزاف. هنا كنضيفوا الصفر ديال البيض، ونفس الوقت كنبقاو نخلطوا بشويه بشويه كي كتشوفوا هنا حتى كيتجانس كل شيء مع بعضياته. من بعد غادا نضيف النشا ونضيف الدقيق بشويه بشويه. ملي كنبقاو نضيفوا الدقيق، يعني كنبقاو نخدموها غير بصبع يدينا، ما كندلكوهاش، يعني غير كنجمعوها. هنا غادا نضيف النشا. وبالنسبه يعني النشا هي اللي كتخليها رطبه.
الا خفتو باللي النشا كترطبها مزيان وشويه في باش كنبغيو نديروها في المول ديال لاطارت. يعني خصنا نحاولوا باش كتقطع دغيا. الا ما بغيتوش ديروا النشا ما تضيفوهاش حيت كترطبها مزيان بزاف، كترطبها. قلت لكم من بعد غنبقى نضيف هنايا الدقيق. بالنسبه للدقيق انا هاد كيكون ديال الحلويات كاين اللي دقيق دغيا كيشرب، يعني هذاك الدقيق اللي دغيا كيشرب مع الزبده وهاد المقادير كتضيفو قل. الا كان شي شويه كيكون شويه رطب بزاف كتكون كندير فيه 300، يعني على حسب الدقيق والنوعيه اللي كتستعملوا في الحلويات. كي قلت لكم بالنسبه للدقيق يعني ديال الحلويات اللي كيكون معروف، يعني كتكون مكتوبه فيه ديال الحلويات، هو اللي كان نستعمل به باش كيخلي كتجي الحلوى مزيانه وكتجي رطبه وما كيعذبناش في، يعني ملي نكونوا نسرحوها ولا ملي نكونوا نصايبوها ما كيعذبناش بزاف. من بعد ما انايا جمعتها كي كتشوفوا هنا، يعني كتجي على هذا الشكل، كتجي رطبه. هنا غادا نجمعها في غذاء بلاستيكي وغادا نديرها في الثلاجه تقريبا مده نص ساعه قبل ما وجدت داك المعسلات ووجدت المكسرات باش غادا ان شاء الله نديرهم في الفران، غنحمرهم ونقادهم ونرجع لكم ان شاء الله باش غادا نسرحوا هذا العجين اللي عندنا ونعمروا لي طارت. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم الفيديو وتعجبكم الطريقه. من بعد كي كتشوفوا هنا ما جبتها، يعني كتكون على هذا الشكل كتبرد باش كتجينا سهله في ملي نكونوا نبسطوها كتجينا سهله. يعني هنا حاولت ندير ورق المطبخ، ولا بغيتو ديروا الورق البلاستيكي ولا يعني ما كانش متوفر كديروا واحد شويه ديال الدقيق، حيت هي مع فيها الزبده ومع خفيفه كتلصق، يعني كتعذب شويه في بين نكونوا ندلكوها. يعني ديروا لها ورق المطبخ ولا الغذاء البلاستيكي باش كتجي ساهله، يعني في باش نكونوا نسرحوها يعني على سطح العمل. من بعد كي كتشوفوا هنا يعني كتجي على هذا الشكل. انا كنحاول باش كنقادها باش يجيو هذوك لي طارت كيجيو مقادين، كتجيش جهه كبيره وجهه صغيره. هنا الا بغيتو يعني القياس ديال لا طارت يجيو غلاط كتخليوها غليظه، بغيتو يجيو شويه رقاق يعني كتزيدوا تبسطوها. انا درت هنايا بين وبين، يعني الا درتهم غلاط كيجيو غلاط بزاف، يعني حتى في الماكله كيجيو غلاط، ولا درتيهم رقاق كيعذبوا باش تكوني تعمري هذوك المولات ديال لاطارت. انا خديت هاد المولات اللي على شكل الباطو، يعني شويه طوال، يعني هما اللي خديتهم. وانتم لكم الاختيار يعني في الحجم ديال لاطارت اللي كتستعملوا، لكم الاختيار. يعني بغيتو داك الدايرين، يعني هما راه مشكلين ومنوعين، يعني هما راه بزاف فيهم. انا ان شاء الله غادا نبدا ان شاء الله نعمرهم بوحده بوحده، لان العجينه خفيفه بزاف، وباش من يعني باش يجيونا لاطارت مقادين ونعمروا عير بوحده بوحده باش يجيونا متساويين. ونحاولوا كيفاش نبسطوهم بالصبع ديالنا باش يجيو باينين بهذوك داك الشكيلات اللي فيهم وما يتنفخوش. يعني ملي نكونوا نديرهم في الفران يعني ما يتنفخوش وما يديروش هذوك البقعات.
ان شاء الله غدا نكملهم كاملين يعني بنفس الطريقه، ونرجع عندكم ان شاء الله باش نعمروهم، وان شاء الله نوريكم كيفاش كان يعني مكسرات ساهلين. اي حاجه كانت عندكم في المكسرات، فواكه جافه، اي حاجه كانت عندكم في المعسلات يعني كتستعملوا فيهم وكتعمروهم. يعني اي حاجه كانت عندكم، الاهم هو يعني العجين ديال لاطارت كتجي رطبه وكتجي هشيشه. يعني حتى في الماكله كتجي فيها واحد البنه، يعني كتجي فيها كتجي بنينه، كتجي بحال كتاكلي الصابلي، يعني ما كتجيش فيها عامره عجينه، يعني تجي شويه ثقيله. من بعد ما غادا نعمرهم كاملين كي كتشوفوا، وانا كي قلت لكم تبسطوهم بالصبع ديالكم، يعني تقادوا لهم الجوانب باش يجي الشكل باين، ما يجيش شي واقف وشي طالع، كيجيو باينين، يجيو داك الديكور ديال هذا المول كيجي باين، يعني كيجي باين في لاطارت، في هاد الماسة اللي درت يعني هاد العجينه. انا غنديرهم في اللاطه ديال الفران، وغنحاول نتكهم بشويه بالفورشيط ولا بالباليو، داك العود ديال يعني اللي كان عندكم كتكوهم باش ما كيتنفخوش. تكم غير شويه شويه، غير بحال هاد الشكل كيف كتشوفوا هنا. الا خفتوا يتنفخوا يعني حاولوا تزيدوا تشكوهم، يعني حاولوا تزيدوا ديروا لهم هذاك الثقاب باش ما يتنفخوش. الا كنتو يعني شاكين فيهم يتنفخوا، يعني كنحصلوا على هذا الشكل، وهنا كنخليهم شويه يبردوا، ونحاولوا باش ما كيتهرسوش، يعني باش يجيو. قلت لكم هنا حاولوا كيفاش يعني شوي شويه ديرهم بحال هكا باش يلا كيتحيدوا، حيت الا حيدناهم وهما باقيين سخان دغيا كيتهرسوا. يعني هنا كنحاولوا عليهم بشويه بشويه، كنخرجوهم غير بشويه بشويه. يعني الا كنتو بغيتوهم حمرين بزاف، يعني كتزيدوا لهم شويه ديال في يعني في الفران. كنتم بغيتوهم يعني حيت انا عاودوا رجعوهم مع المعسلات شويه هذاك باش كيتجمعوا ديك المعسلات مره اخرى في الفران. يعني كي كتشوفوا هنا انا خليتهم على هذا الشكل، يعني ما طيبينش بزاف، ماشي ما حمرينش بزاف بزاف. هنا غادي ندوز ان شاء الله الطريقه ديال يعني الفواكه، كيفاش غادي نقطع الفواكه الجافه مع دوك المعسلات، يعني المقادير والطريقه ديال التحضير. بالنسبه لهنايا الفواكه الجافه والمعسلات، هنايا كنت قلت لكم خديت يعني القطع اللي عندي بحال هاد البرتقال، يعني كنديرو في السيرو مع، يعني كنستعمل به استعمالات اخرين وكنحتفظ به، يعني باش كان يعني نحاول نديرو في حوايج اخرين بحال البرتقال الحامض، يعني كنستعملهم يعني كندير بهم السيرو. والقطع اللي بقى ليا يعني قلت لكم كنستعملهم حوايج اخرين، يعني كنحتفظ بهم. بالنسبه هنايا الفواكه الجافه عندي هنا الزرعه ديال الصنوبر كي قلت لكم سابقا، كنحمرها وكنخليها يعني باش كنحتاجها في حوايج اخرين. يعني داك بنيونيس عندي هنا، اللوز قطعته ودرته شويه في الفران، عندي الكركاع حتى هو قطعته ودرته شويه في الفران، وعندي هنا بيستاج حتى هو قطعته ودرته في الفران. الا كان البيستاج يعني كتاخذوه توستادي بلا ما ديروا في الفران، يعني كتخليوه هكا
عندي هنا الحامض والبرتقال حتى هما قطعتهم معسلين. عندي هنا شويه ديال التمر تا هو قطعته. عندي هنا الزبيب تا هو مقطع، يعني هادو من المعسلات، فواكه المعسله. يعني اللي غادا نحتاج، وغنحتاج واحد المعلقه على حسب القياس اللي عندي، ولا 2 معالق ديال الحليب المركز. الا ما كانش متوفر كديروا كونفيتير، ولا كديروا شويه ديال العسل، ولا كديروا داك المركز، داك الحليب ديال الكراميلا. هنا غادا نحاول ان يعني نخلط هاد الفواكه في حيت معسله باش كتجانس مع بعضياتها، باش ما كيبقاش هذاك التمر يعني كيبقاو ملصقين. هنا كنضيف الزريعه هي الاولى ديال البنيونيس، كنضيف اللوز، نضيف القرقاع، ونضيف البيستاج. بالنسبه للبيستاج الا كان يعني خديته وهو يعني محمر، يعني محمص، يعني بلا ما ديروه في الفران. الا خديتوه خضر يعني تقطعوه وديروه في الفران باش كي شويه ياخذ هذيك التقرميشه ديالو. ناخذ اناء شويه واسع، هذا جاني شويه صغير، البول شويه جاني صغير. انا غادا نحاول يعني غير نفرق بيناتهم، بين التمر والزبيب، يعني حيت كيلصقوا. وغادا نرجع لكم ان شاء الله باش نكملوا الطريقه. بعد ان شاء الله غادا ناخذ يعني الحليب المركز، او لا كان عندكم ما كانش متوفر كديروا شويه ديال الكونفيتير، ولا شويه ديال العسل. يعني هادو كاع اللي كيكونوا كيلصقوا يعني هاد الفواكه. ولا ديروا داك هو داك الكراميلو، يعني داك اللي كيلصق شي شويه، يعني ما تلصقوهمش بزاف بزاف، واحد شي شويه. قلت لكم انا هنا استعملت حليب مركز، يعني غنستعمل غير واحد شويه حيت عندنا الزبيب ويعني حلو. غنستعمل قلت لكم غير واحد شي شوي، وغدا نخلطهم كاملين، وغدا نرجعوا ان شاء الله باش نكملوا الطريقه. من بعد ما خلطناهم كاملين كي كتشوفوا هنا، يعني هنا ما كثرتش الحليب المركز، خليت غير واحد شويه. هنا كنكمل هذوك اللي درت، حيت عندي عير المولات، عندي عير 10. وهنا العجينه تبارك الله خرجت لي يعني شويه العدد شويه وافر. هنا غدا نشدهم وغدا نعمرهم كاملين ان شاء الله، وغدا ندخلهم الفران يحد شي شويه عير من الفوق ونخرجهم. وهنا كي قلت لكم بالنسبه الا بغيتو تحيدوهم من المول، خليهم حتى شويه يبردوا باش ما يتهرسوش، وحاولوا معاهم بشويه بشويه حتى يحيدوا، يعني بشويه بشويه باش ما يتهرسوش. حيت هنايا هاد لاطير هشيشه، قلت لكم كتجي رطبه وكتجي هشيشه وكتجي ممتازه. لا بالنسبه للتعميره ديال
يعني القياس اللي كديروا ديروا غير شويه، نتوما على حسب اللي بغيتو العدد يعني يجيو شويه عامرين كتزيدوا، بغيتو يجي غير شويه شويه يعني كديروا. انا درت بين وبين ما عامرينش بزاف وما يعني ما قلالش، يعني درتهم متوسطين على هذا الشكل. ورجعتكم ان شاء الله باش نكملوا الطريق. هنا من بعد ما كملتهم كاملين ودخلتهم الفران كي قلت لكم غير من الفوق حتى تحمروا واحد شويه. وهنا كنحاولوا يعني ما نخليهمش مده كتيره باش ما يتحرقوش، حيت العجينه لا طارت طيبه دوك المعسلات يعني باش ما يتحرقوش يعني واحد شويه. وكنخرجوهم وباش هنا غادا نزينهم بواحد شويه ديال الشوكولاط الابيض. هنا خديت غير الشوكولاط الابيض، يعني غادا نزينهم غير بحال هذا الشكل. كتزين نكملهم كاملين ان شاء الله وندوزو باش نشوفوا يعني الطريقه باش خرجوا لينا هاد ليطال، يعني بحال بالفواكه المعسله والفواكه الجافه يعني المكسرات. كيجيو رائعين وكيجيو ممتازين وكيجيو لذاذ. وانتم لكم الاختيار كي قلت لكم في المكسرات، ولكم الاختيار يعني في المعسلات بغيتو يعني تبدلوهم واللي عندكم يعني متوفر في الدار. وهذه هي الطريقه اللي حصلنا عليها ان شاء الله. اتمنى تعجبكم الطريقه وتعجبكم الوصفه. الى وصفه اخرى بحول الله، وبشركم مبروكات، لكم الصحه والسلامه وباش ما تمنيتو. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.